المهم خاوتي، جينا لهذا الكراج ولقينا باللي ما عندوش المفيد. نروحوا للكراج اللي راه en face ليه. هاك شفتوا، الحلقة الجاية خاوتي ندير لكم الكراج اللي راه en face ليه، نروحوا كش ما نصوروه. هذاك عنده الاسعار وداير الاسعار كيما هذه خاوتي، فوكس فاجن باسات 25,000 اورو، معناتها 500 مليون، 2020، 190 PS diesel. واه يا ربي، 105,000 ماشية خاوتي. والله غير طوموبيلات غير زادو غلاو. 16,990، 2020، 82,000 كيلومتر، diesel automatique. خاوتي هذا على بالك طوموبيلات جدد زادوا، لكن خاوتي الطوموبيلات القدم اقل من 20 سنة ما زادوش، قعدوا الاسعار تاعهم هما هما. اذا زادوا زادوا بحاجة خفيفه، 100 اورو، 200. فوكس فاغن باسات خاوتي هذه دير 18,000، 19,000، معناتها قريب 400 مليون، 2020، 120 PS، 119,000 كيلومتر، ديازل، فيها ال contrôle technique. وهذه 22,000، 450 مليون، باسات 2019، 190 PS، 86,000 كيلومتر، ديازل. المهم خاوتي ما لقيناش الحاجة المفيد. واش نقول لكم؟ تهلاو في روحتكم، نحبكم في الله، صلوا على رسول الله. خاوتي نروح للكراج اللي راه en face ونصور لكم ان شاء الله حاجة زينة ان شاء الله. المهم اضرب الله دعم خوك، نحبكم في الله، تهلاو في روحتكم، تلقاو في ساعة زينة ناس زينين. اللي عاجب يشترك يشترك ويفعل الجرس باش يوصل كل جديد. خاوتي عندنا تيك توك، يوتيوب، فيسبوك، انستغرام. خاوتي دخلوا عندنا واشتركوا معنا ودعمونا، هذا هو التدعيم ماشي. والتدعيم الاخر هو خاوتي دعمونا بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. هذا هو احسن تدعيم، وهذاك هو الشافع، وهذاك هو النهار اللي تتزير عليك يوم القيامة يقول امتي امتي، يماك الحنانه وبابك وخوك وزوجتك واولادك واعز اصحابك، يوم القيامة يولي يقول لك نفسي نفسي. النبي صلى الله عليه وسلم، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله، يقول لك امتي امتي، صلوا عليه. تهلاو في روحتكم، نحبكم في الله، تلقوا في ساعة زينة زينين، سلام.